ذكر الله وصحب رجاء الله حبيب طاهر رسول الله قد أرى لك نور الله لا يحمل فضل الله الله يا الله تخريب الجبال الله يا الله نحن بيد الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله من علم الأصبوع بالجو أن يطير وأنزل المغادير ودفق الشلال الله يا الله نحن بيد الله صلوا على الحبيب رسول الله صلوا على الحبيب رسول الله زين السماء وجمل الفضاء وأرسل الرياء لينشر الظلال الله يا الله نحن بيد الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله وأبدع الجمال الله يا الله نحن بيد الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله هذا جمع التسليم بلوزوء نوره الشيخ قديم هذاك عود تزوره الله يا الله نحن بيد الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله صلوا على الحبيب طاهر رسول الله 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 يا مولانا الله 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 يا مولانا الله الله يا ربي بجرجانا خذوا يا ناس للإسلام ويامو خلوا اللوار لهمو مهما لامو الله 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 يا مولانا الله الله ربي بجرجانا خذوا يا للقرآن وكلامه فهموا يا ناس آياته وأحكامه الله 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 يا مولانا الله الله ربي بجرجانا صلوا يا ناس الصلاة نهانا عن الفحشاء والمنكر وهوانا الله إيمانكم وبالكتاب اتقوا مولاكم الله الله أنا الصدقة مقبولة عند الإله يقبل مسطورة الله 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 يا مولانا الله الله ربي بك رجانا سمعوا يا ناس القرآن وصانا الوالدين أمرنا أبطاهما الله
وجيرانك مراها الرسول أمرنا أبكرامه وما الله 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 يا مولانا الله الله ربي بترجانا صفروا يا ناصر الإله سقانا من السماء من بطل وروانا الله الله يا عبادي فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أما من حق عليه كلمة العذاب أبى أنت تنقذ من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع بالأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يئيل فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين يا الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابه المثاني تقشعر من جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآن العربي غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثل الرجل به شركاء متشاكسون ورجل سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين صدق الله مولاه العظيم الله أكبر جزاكم الله خيرا
الله الله اللهم تغمده برحمتك، اللهم اسكنه فسيح جنانه، اللهم اسكنه جنة الفردوس، اللهم اجعله في جوار نبينا عليه السلام، اللهم تغمده برحمتك، اللهم اسكنه فسيح جنانه، اللهم اسكنه جنة الفردوس، وليداته والاهالي والاحباب الله يرزقهم الصبر، يرزقهم صبر المؤمنين، يرزقهم صبر الاولياء، يرزقهم صبر الاتقياء، الله يجعل البركه فيهم، الله يتوي لمتهم، الله يتوي خوتهم، الاهالي والاحباب الله يرزقهم الصبر، وليداته الله يحفظهم، الله يسرهم، الله يجعل البركه فيهم، اللهم تعالى يحفظهم، اللهم تعالى يتولاهم، اللهم تعالى يسترهم، الاخوان والاخوات ديالو اللهم تعالى يجعل فيهم البركه، الله يرزقهم صبر الاولياء، اللهم تعالى يرزقهم الصبر على هذا المصاب الجلال. اللهم تعالى يبارك في الحياه ديالهم، الله يبارك في الحياه ديالهم، في الازواج ديالهم، في الابناء ديالهم، اللهم تعالى يتولى امرهم، ظاهرا وباطنا، فاتح سيادنا الحاج الشرقين الله يجعل فيه البركه، الله يجعل فيه البركه، الله يتقبل منا، الله يتقبل منا، الله يجعله من الصلحاء، يجعله من الاتقياء، يجعله من الذاكرين، لا نسمع عنه الا الخير، اللهم تعالى يوفقه للخير، الله يجعله من اهل الخير، الله يجعله من اهل الخير، الله يجعل البركه فيه، ذاته الزوجة دياله اللهم تعالى يحفظه ويحفظه في الصفات ويحفظه في الحضار الله يكون معاه يزكي عمره بطاعة الله ما يوفقنا وإياه لما يحبه ويرضاه ما يجعل فيه البركة الله يجعل فيه البركة اللهم تعالى يتولى امره ظاهرا وباطنا اللهم تعالى يحفظه اللهم تعالى يكون معاه اللهم تعالى يجعل فيه البركة الصدقة الله يجعلها لله الله يغفر بها الذنوب الله يسر بها العيوب اللهم تعالى يتولى امره الله يحفظه الله يفتح جوب بدرها من جاه منك ومن قبلها الله يختم لنا ولاه الايمان والاسلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. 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 آم
آمين. الله الله يا مولانا Allah.
وسلم بمكة ونشأ في أمة أمية صادق القول صالح العمل فريدا في محاسنه ومزاياه شب شريفا عفيفا متحليا بالصفات الكمالية مطبوعا على الخير موحدا وقومه مشركون بالله ولهذا كان يحب العزلة والانفراد ويكره عمل الجاهلية ويتمنى نجاة العالم من الشر الذي تولاه أدب إلهي بهم فاز أمي عربي لم يتربى بمدرسة علمية وفاق العالمين ما يتمن فقد فيه أمه وأباه قبس من الصحراء قبس من الصحراء شعشع نوره فجلى ظلام الجهل عن دنيانا ومشار في أردانه عبق الهدى وليد فضل عطر الأكوان اللهم صل على المصطفى اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد الحبيب ولا تجرني بهجر حرام اللهم صل على المصطفى اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام محبوبي توارى في حجب الجمال محبوبي توارى